والله العظيم بعض أيام بيناموا من عداشة، ما عندي بجيب لهم. الغاز ما بنعرفه بالطول، الجرة شو هي ما بنعرفها. جوزي صار له 11 سنة معتقل، ما أعرف عنه. عندي 4 بنات وصبي عايشين أسوأ العيشة، ما عندنا لا دفية لا شي نمد جوانا لا غطاوة، وحالتنا يعني كل العالم يعني بالشتاء العالم ركب الصوبات، وأنا حالتي كلها بتيجي تتفرج ما عنش، بطلع عليهم يعني بدي بدفيهم، كسروا قلب البنات والصبي، ما عندي شي بدفيهم، بحط ببكي عليهم، بدي بطعميهم ما عندي شي بطعميهم، بطبخ لهم لا خلى الجو لا يصحي، لا بطبخ على النار، ويشهد الله وزني كاذبة، كله يعني كله على النار بطبخ وبساوي لهم. الجرة صار لنا 11 سنة ما شفناها، ما نعرف شنو الجرة خالص. الغاز، الأولاد شو بدي شي بلبسهم برجليهم بيروحوا على المدرسة ما عندهم لبس، يعني لبس الصيف بلبسهم بالشتاء، وحالتنا الله يكون بالعون. وحدة من البنات زاد سمعها ثقيل ما بتسمع، بطلع عليها المنجيلها كلهن بيسمعن ويمشن وهني، إلا هي وإلى حالتها بتكسر القلب. احنا اللحم صارنا من رمضان ما ذقناه، ما بنعرفه شو هو، لا فروج ولا لحم. يعني أولادي لما راح أبوهن اعتقل صغيرين ما بيعرفوش، لما وعوا على الدنيا ما بيعرفوا لا أبوهن لا حدا، هيك بيمشوا هيك، من ما شافوا يقولون ما وين أبونا احنا، يما وين أبونا؟ أقول لهم أبوكم بالسجن، يقولوا يعني شو السجن يما شو السجن؟ كل ما بيطلع واحد يسمعون انه طالع من السجن يقولون يما أبونا ما طلع من السجن. والله العظيم بقعد بالليل بقعد ببكي إنه كيف بدي بستقبل هالشتوي. طلعنا للحزنة بالشحاطات أنا الأولاد، لا الله يعزك لا بشي بنلبس، لا بشي بنتدفى، لا حطب لا صوبة، وباركين شوفتك عينك على هالأرض على هالحصيرة جوانا.